طريقته، مو لانه مثلا هو لانه ما كان يحكي بس بعدم احترام، لا، يكسر ويجبر. فاريد افتهم شنو اللي بالضبط المغزى من هذا الموضوع. شو يريد؟ شنو؟ المرأة شو تحب؟ المرأة وخصوصا العراقية تحب الرجل او الشخص اللي شخصيته قوية. وصفي لي اياها.